الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد المحبين، الحمد لله رب العالمين، حمد العاشقين، حمد الوالهين، الحمد لله في كل آن وحين على ما أنعم به علينا من نعمة الإسلام، وتفضل به علينا من نعمة القرآن، وشرفنا فجعلنا إخوة متحابين فيه. ونصلي ونسلم على حبيب قلوبنا نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. نحن كنا نتحدث في بعض حلقات هذا البرنامج يحبهم ويحبونه بحب الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. نعم، نحن نحب سيدنا رسول الله، ولكن هل يحبنا سيدنا رسول الله؟ اللهم نعم، لولا أنه يحبنا صلوات الله وسلامه عليه ما جعل هذا الدين وهذه العلوم المنبثقة من هذا الدين أمانة في أعناق صحابته والتابعين حتى أوصلوا لنا ذلك. حبه لنا صلوات الله وسلامه عليه يتمثل في أشياء كثيرة، من جملتها حرصه على دنيانا، وحرصه على ديننا، وحرصه على آخرتنا. كم في أحاديثه المطهرة الصحيحة والضعيفة صلوات الله وسلامه عليه. والأحاديث الضعيفة بالمناسبة لا يمكن أن نرفضها، فإمام أهل السنة والجماعة الإمام أحمد بن حنبل رضي الله عنه وأرضاه يقول: الحديث الضعيف يؤخذ به ويعمل به في فضائل الأعمال. وتقريبا هناك إجماع من العلماء على هذه القاعدة. فالمهم أن أحاديث الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم صحيحها وضعيفها إنما تحمل في طياتها تلك التعاليم التي تضمن لنا سعادة الدنيا والآخرة. نعم، عندما يقول سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. عندما يقول صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. عندما يقول صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: آية المنافق ثلاث: من إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. لماذا يذكر لنا النبي صلى الله عليه وسلم آية النفاق؟ من أجل أن نتجنبها، من أجل أن لا نقع في هذا المطب الخبيث. لماذا يذكر لنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم علامات الإيمان في أحاديث كثيرة؟ ثلاث من كن فيه ذاق أو وجد حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. كل ذلك من أجلك أنت أيها المسلم، أن احذر أن تتصف بهذه الصفة السلبية، وابذل جهدك أن تتصف بهذه الصفة الإيجابية، من أجل أن تنجو في الدنيا من سخط الله، وفي الآخرة من نقمة الله وعذابه. فالحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام جعله الله سبحانه وتعالى سببا لسعادتنا في الدنيا ونجاتنا يوم القيامة. الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام لم ير في نفسه أنه أرسل رحمة للعرب أو رحمة للمسلمين، لا، وهو يعلم أن الله تعالى أرسله رحمة أيضا ليس للبشرية وإنما للعالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. كلمة العالم ما لم يقل للعالمين، قال للعالمين: عالم الإنس وعالم الجن وعالم الملائكة وعالم الحيوان وعالم النبات وعالم الجماد
وكل هذه العوالم تدخل في قوله تعالى للعالمين. وبالتالي نحن لو رجعنا إلى سيرته وسنته المطهرة صلوات الله وسلامه عليه لرأينا رحمته التي قال فيها إنما أنا رحمة مهداة. كيف كان هو رحمة للعرب؟ ماذا كانوا العرب؟ كانوا قبائل متفرقة تتقاتل، ينهب بعضهم بعضا، ثم جعلهم أمة واحدة، ثم جعلهم خير أمة أخرجت للناس، تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. هكذا جعل صلى الله عليه وسلم أمة العرب. ليس ذلك فقط، جعل النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كل إنسان يدخل في الإسلام من غير العرب كأنه عربي. ليست العربية من أحدكم بأب أو أم، من تلفظ بالعربية فهو عربي، هكذا ورد. لو كان من المشرق أو المغرب أسلم صار عربيا طالما صار ينطق باللغة العربية. أتى الإسلام، أتى الحبيب الأعظم عليه الصلاة والسلام لسعادة البشرية جمعاء، وأتى أيضا يفرض على الناس حقوق الحيوان، تكريم الحيوان، رعاية الحيوان، والأحاديث في ذلك كثيرة صلى الله عليه وسلم. صحيح أن أوروبا وأمريكا اليوم تحاول أن تتباهى على العالم برعاية الحيوان، لكن الإسلام سبقها ب14 قرنا ونيف. النبات، لم يرضى النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم من المسلم أن يقتلع شجرة في أرض الحرم أو كلأ، لا أبدا، وإنما أن يحافظ على ذلك. ودعا صلى الله عليه وسلم إلى تجميل بيئتنا بالزراعة، بغرس الأشجار صلى الله عليه وسلم. كل هذا من رحمته التي بعثه الله سبحانه وتعالى بها. حتى الجان كان لهم نصيب وفير من سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. علمنا كيف نتعامل بطعامنا وشرابنا وما ينتج عنا من فضلات حتى لا يتأذى بها أولئك المخلوقات. والحديث في هذا يطول، ولكن ما لا يدرك كله لا يترك جله. نسأل الله أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.